عليكم صحاباتي الزوينات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كيف دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ اموركم، وليداتكم، احوالكم؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا كتشوفوا هذا الفيديو نتوما بصحيحة جيدة. المهم البنات، انا la vidéo بديتو لكم من الصباح اختي، اول مرة في رمضان غادي ن partager معكم الصبيح ديالي هكا. خواتاتي، ملي كنكون كنجمع دويرتي وصافي كندور بها واحد الدورة اللي خفيفه. راكم عارفين البنات، ضروري في الصباح كتحاولي تنوضي هكا شوية بكري باش كتنظمي وقتك وكتنظمي دويرتك، باش في العشية اختي مورا العصر كيبقى لك كتدخلي الكوزينة كتكون الدار عندك نقيقيه. الا بقيتي كديري بحال هاد الحاجات هادو، كوني اكيدة انك ملي يقرب العيد ما غاديش تحتاجي انك تنظميها وتخمليها. المهم هنا البنات كنوريكم ال coiffeuse، حيدت منه شي تخربيقات. صراحة كان عندي داكشي مداحس البنات، صافي وانا نقص منه شوية في هاد la trousse هادي. درت داكشي ديال skin care، داك المهم هاد les bandes البنات. المهم هادوك اللي كدير البنات les masques هكا ملي كنبغي ندير شي gommage لوجهي مثلا، نغسل وجهي. هادي حتى هي كنجمع فيها الشيتات الصفار، كانوا غير معمرين عليا المجر وصافي جمعتهم في هاد ال trousse هادي البنات هكا باش يبقاو، يعني المهم ما يبقاوش مزاحميني تما في ال coiffeuse. غادي نحطوهم تما في البلاكار قرابين ليا البنات في الماريو. صافي هادشي اللي كان البنات، ملي نحتاجهم نجبدهم. المهم نظمت بيتي، كنت جمعت فراشي، قديت انا شوية ال coiffeuse، بدلت الغطاوات ديال ال coiffeuse، هذاك الغطا اللي كنت دايرة توسخ ليا درت هادوك بلاصتو. ايوا دخلت لبيت وليداتي، اول حاجة كنمشي نشوفها هي الطابليت بنتي، لحقاش عارفاها مني كتجي كتبغي شوية حتى هي تشوف فيه هكا. بعض المرات كتحفظ هكا، كتشوف الدروس فيه. ايوا كنشوف واش مشارجي، انا عارفه كتبقى تشوف فيه في الليل. صافي درتو يتشارجا ليها وجبت اختي هاد الشبيكه هكا شوية نقادها ليهم، نحط لهم فيها البيجامات ديالهم، داكشي المهم اللي كيكون هكا. بعض المرات كيكون عندهم كيلبسوا في المدرسة، ما كنرجعوش الماريو لان كتكون فيه كيكونوا déjà لبسوه، كنقول لهم الحاجة اللي كتلبسوها يعني ما خصهاش ترجع الماريو تتصبن. المهم القبيات وداكشي راكم عارفين الوليدات كيبغيو يبدلوا. صافي كنحاول ننظم ليهم. هاجريتا الصراحة جمعات بلاصتها، جنات كتدخل شوية بكري، راكم عارفين مع دابا كتصوم وكتفيق شوية بكري. ايوا صافي هنا غادي نقاد ليها شوية بيتها. هاجر كانت غتمشي للجامعة تهز صاكا، غادي تمشي بسكينة هاد النهار. يوفقها ويوفق وليدات المسلمين اجمعين يا رب وينجحهم. ودعوا مع وليداتكم البنات، الله ينجح لي يا ربي وليداتي وليداتكم يا ربي في هاد العواشر يا رب، ونشوفوهم كما بغينا ويكون العوض فيهم ان شاء الله. المهم هنا كنحاول كما قلت لكم نقاد شوية وصافي. هنا جنات كتصايبط، المهم مشطات شعرها وداك الشيء، خلات داك البنطات ديالها، المهم قيطات وداك الشيء راكم عارفين. وبدلت لهم البنات الصفة ديال البيت، غير ما بارطاجيتهاش معكم، سمحوا لي على الصوت. ايوا قلت لكم البنات بدلت لهم الصفة ديال البيت، غير ما بارطاجيتش معكم. كنت خملت واحد المرة فاش كنت خملت هكا تخميله ديال رمضان، صافي كنبقى ليا بيتهم جمعتهم. المهم هنا كنبارطاجي معكم كيفاش درت ليه. درت ال coiffeuse البنات تحت السرجم، المهم جنات هكا درت ليها الناموسيه، وهاجر درتها جهة الباب. صراحة عجباتني هكا البنات والله، حتى باباهم فاش شاف هكا البيت عجبو. خصني غير شي بلاكر البنات، دعيو معايا نشري شي بلاكر خواتاتي هكا باش يبقاش عندهم داك الربال وداك الشيء تما. المهم راكم عارفين داك النوسات وداك التخربيق اللي تما وصافي. المهم انه نقيقي. صافي البنات دوزت هنا للكوزينه. اول حاجة غادي نحيد بعدا هاد المعينات ديال السحور وديال الفطور، راكم عارفين كل حاجة ردها بلاصتها. potager قديت شويه، قربت ليا البيض، خويت شوية من داك البلاطو، قربت في البلاطو الصغير. هذه البنات خويتها، درت فيها خواتاتي دابا غير هذا الشيء، هانتوما صافي داكشي اللي كنحتاج دابا. كاين رمضان راكم عارفين، flan، مايزينا وداكشي. هنا درت واحد المعلقة البنات اللي كنستعملو صافي. هادشي اللي كان كبيدات. المهم بيتزا جبتها معايا البارح، نقدر نديرها اليوم. هادشي اللي كان. المهم البنات هكا كندوز صباحي صافي. جبت هادو العصير اليوم بدلت بهم. المهم هادشي البنات كنخليه على قبل الفطور، راكم عارفين فرميجات وداكشي. هنا البنات كندير غنزيد التمر هنا ونزيد السلو هنا. صراحة بغيت ناخذ بحال داك الطاجين البنات وندير فيه السلو، هذه معذبة شوية الماكلة هذه. هادشي اللي كان البنات. قريعه الماء ضروري نعمرها حتى هي. البنات صبحت مجموعة، غادي نقاد غير هادوك ديال الصاله وصافي. نتوما معايا خواتاتي. الطبيله الصغيرة جبتها هنا في الفطور، كنحيدوا عليها الصينية ديال اتاي، كنحيدوا عليها مثلا السوبيره ديال الحريره باش كتبقى لينا هذه خاوية. واخا تشوفوها كبيرة البنات في رمضان راكم عارفين الطبالي واخا كبار ما كيهزوش. ايوا صافي هادشي اللي كان. هذه راه باش الطباعة عندي دابا، بقى لي غير جفيفة البنات ونتلاقاو من بعد ان شاء الله. انا البنات مشيت للدين قضيت شي حاجة تنقصيني، دوزت بعدا عند بنتي للمدرسة. ايوا دوزنا البنات البيم، دوزنا خدينا الورقة لان كومونديت عليها النهار قبل. بنتي راه ثاني طفيلات صغيورين، انا غندير ليها نديرهم لها على شكل بريوات ان شاء الله، نبارطاجيهم معكم البنات. غادي نديرهم اخواتاتي هنا. صراحة البنات راه وصيت البارح واحد عليها يصوبها ليا وصدق ما صايبهاش. صافي مشيت عند واحد البنات لقيتو واجدة كيوجد بزاف يعني دار داك الساعة نيت، صافي غير عبرها ليا وجابها وخديتها. هادشي اللي كان البنات. سمحوا لي الله يحفظكم على الصوت. ايوا قلت لكم هنا مشيت خديت السيجار هو اللي كيعجبني مع الساله. صافي البنات خديت من بيم ثاني كروا ديال الخزامه كيحمقني بنات، كتعجبني ريحته. حليب اخواتاتي ضروري، باش قلت لكم انا ما تقديتش كلشي في مرة في رمضان، كل مرة خواتاتي كنخرج كنجيب شنو خاصني. المهم الحليب وداكشي راكم عارفين تقريبا كل يومين خصك تجيبيه ولا كل نهار، على حسب شنو كتوجدي به. هنا خديت واحد دانيت البنات ديال الشوكولا، واحد كراميل غندير به ان شاء الله واحد التحلية نبارطاجي معكم الفيديو الجاي زوينة البنات. ودانون البناتي وهاد القشرة تعجبو جنات. المهم نتوما خديتهم من بيم. هادشي اللي كان البنات. ودوزنا هنا للهري، عاد تفكرت خصني واحد ليطرو باش غادي ندير واحد التحلية هي اللي دويت لكم عليها. ماشي تحلية البنات، غندير عصير بها. الفيديو الجاي ان شاء الله نبارطاجي معكم واحد التحلية البنات. هي هنا خديت واحد جوج ديال l'avocat، عرفتو البنات هي جوج l'avocat دايرين 16 درهم ونص. l'avocat وصلت عندنا 40 درهم البنات. بنتي هاجر كتعجبها البنات، وما بغيتش خواتاتي نخليها ليها في خاطرها، راكم عارفين كتكون صايمه. وهذه الحاجة اللي كيطلبوها ليا وليداتي الصراحة ما كنبغيش خواتاتي نخليها لهم في خاطرهم. صافي l'avocat كتعجبني حتى انا كتعجبني صراحة، كنحماق عليها. ايوا هنا درت ميزارتي باش غادي ندوز اختي، عندي ما يتقضى اليوم. واخا الصراحة اليوم كان عندي نهار زوين صراحة، بديتو زوين خاطري. راكم عارفين النوره ديال رمضان في الصباح كيكونوا زوينين، حتى الصراحة النوره كاملين من الصباح حتى العشية كيكونوا زوينين، كتكون فيهم واحد الروحانية اللي زوينة البنات، كيكون فيهم واحد والله كنحس انا بواحد السلام داخلي سبحان الله. والله هاد الشهر كريم وفضيل البنات، حاولوا تستغلوا في حوايج اللي هما زوينين، تقربوا من الله، دعيوا خواتاتي داكشي اللي كتمناو لعل وعسى ربي يستجب لينا ويستجب لكم ان شاء الله. صافي انا غنبدا في تحضيرات ديال البسطيله نبارطاجيها معكم. خديت جوج بصيلات حشيتهم في ال hachoir، ثلاثة يمكن البنات ثلاثة، المهم ثلاثة لحقاش خديت كيلو ديال خديت كيلو البنات ديال الورقة. المهم بالنسبة للعطريه درت هنا الدجاج، درت سكينجبير اللي بزار، شوية الخرقوم. صافي هادشي اللي كندير البنات ومليحه. والقرفه خواتاتي، حتى ان شاء الله فاش غطيب ليا شوية حتى الاخير غنزيد شوية ديال القرفه خواتاتي، غير بودره حقاش ما عنديش هذاك ديال العواد. هادشي اللي كان البنات. المهم نبارطاجي معكم طريقتي وصافي كيفاش كندير ليها. انا البنات خديت اللوز غادي نسلقو حتى هو من بعد ما غسلته اكيد. البنات غنطفي دابا على هذا صافي، نخلي شوية برد. غادي نخرج نجيب البصله، مبقاش قاداني باغا ندير حتى البيتزا صافي. هنايا البنات الدجيجات راهم كيطيبوا. قلت عليها البنات، خليتها جنات في الدار، قلت لها راني ناقص على البوط وحدايا ليا معاك عندك شي طفا غير هنا حدايا البنات، انا السويقه ماشي بعيدة صافي. رجعت لقيتها تشربات شوية، طابت ليا المريقه، زدت شوية القرفه، زدت السكر، معلقه ديال سنيده عامرة البنات باش تجي حلوة. صافي البنات غادي نخليها، ما يسمحوا لي انا ضباط ليا الكاميرا مع البخار صافي، غنخليها تزيد تشرب شوية. هنا بدات كتختار شوية البنات كما كتشوفوا معايا، وغادي نطفي العافية البنات في هاد الوقيته هادي. المهم انا كنوريكم هنايا العافية، كنقول لكم خصكم تطفيوها في هاد الوقيته هادي. المهم انا كنطفيها على ود باش كنزيد البيض باش ما كيبقاليش البنات هكا طروفه، فهمتوا؟ الا خليتو العافية شاعله غادي يولي لكم طروفه، بحال غادي يبقى بحال غادي تسلق، فهمتوا؟ يولي طروفه. اما لو طفيتو العافية هكا كيندمج لكم مزيان باش كيختار لكم هكا، كتجي عاقده هاد الحشوه هادي. المهم اللوين ديالها ما عنديش الزعفران البنات صراحة، انا درت غير الخرقوم، ما كانش عندي خواتاتي ونسيتو، ما كان فيا ما يقيل يهبط ويطلع مع الدروج صافي، قضيت اختي بداكشي اللي عندي. المهم المذاق كاين خواتاتي. المهم الكبيدات ديالي هنايا الدجاج حيدت له العظومه، قديتو هكا فرتكتو، وهنا جبت واحد الصفايه هانتوما، واحد البول كنخويو داك المريقه ديالنا كاملة هنا بالبصيله بكلشي باش كيبقى لينا غير البصله، ما بغيناش داك الماء ديالها باش ما يقطع ليناش الورقة وتبقى هكايا ملي تاكلي تبقى تطيح لك منها المرقه، هكا كتنزلي كتبقى غير البصيله. وما نخليها تقطر على خاطرها البنات. وغادي ندير اللوز، قداتو ليا بنتي هنايا. بالنسبة للوز البنات راه غير هز الغليه واحد شوية وطفيت عليه، عطيتو لبنتي قداتو ليا. ندير معاه واحد شوية القرفه بحال هكا، ندير هنا شوية السكر بلاص، المهم البنات انا طحنتو، نتوما اللي بغيتو ما تطحنوش بحال هكا بزاف، انا بصراحة صدقت طحنتو بزاف البنات، كي ماشي مشكل. المهم جا زوين هذاك المريقه البنات، غاديش نلوحها، غادي ندهن بها بسطيله ديالي. انا البنات غادي ندير الدجاج ديالي كامل هنا، نديرو هذا حتى هو هنا. خديت الورقة ديالي غادي نحاول نحيد ليها داك الجنيبات وغادي نبدا نعمرها. المهم في الاول كنت باغا ندير بسيطيلات صغيورين، ساعة البنات رجعت فكرت قلت غادي ندير البنات يتلفوا لي سميتهم هادو البنات بريوات اختي. المهم غندير بريوات البنات، الصراحة كنت ناشطة هنا اختي وعجبني الحال وفرحانه، وطلعت لي عرفتوا الحشوه فنه ولذيذه، ولكن طرالي واحد المشكل البنات فاش قربت المغرب في الكوزينة، ما عرفتش اختي مني سلط عليا هذا الشيء. اش نقول لكم، اصلا انا البنات فاش تسخرت وجيت قبل ما نبدا في البسطيله لقيت شوية ديال الماء عندي، جمعت الطابي صبنتو ديال الكوزينة خليتو كيسقطر تما في الدوش، غير ما بارطاجيتش معاكم. ايوا اختي مع الفطور لقيت الماء دخل ليا عندي مور الباب البنات كثير، ما عرفتش خواتاتي لحد الان ملي جا داك الماء، لا انا لا راجلي، غير هذاك النهار اللي هبط. ايوا اختي من هنا بعدا كنوريك فطوري. المهم بريوات البنات راه صوبتهم بلا خاطر البنات، تحرقوا ليا. درت لهم البنات الصوص، la sauce جات زوينة فيهم ديال الصوجه. المهم هما ماشي تحرقوا تحمروا بزاف. المهم ما علينا اختي، خلي الفطور. المهم فطرنا وجا داكشي لذيذ الصراحة، غير ما قابلتهم الصراحة مزيان. ايوا انا كنقول لكم مور الباب دخل ليا الماء البنات، لقيتو كثير وما عرفناش لحد الان انا وراجلي منين جا هذاك الماء. لحد الان ما عرفناش اخواتاتي منين جا هذاك الماء. وصراحة تعصبت بزاف بزاف. وهذاك النهار ما راكم عارفين الفطور، شو جدي الفطور الجمعي الماء، رجعت سمحت عرفتو في الكوزينة هكاك. مشيت بعدا عطيت لوليداتي ياكلوا لان كنا صايمين، صلينا اختي صلاتنا وعاد دخلت الكوزينة. ايوا انا كنوريك اختي اش درت فيها. المهم قديت شوية الدنيا، قديت هنايا هادو، بدلت شوية السيفه، عمرت هادو ب les cigares هادي البنات. المهم بدلت شوية هكا الشوفه للكوزينه وصافي. وغادي ندوز اختي للمعمعه. هنا بنتي الله يحفظها ليا، الله يحفظ ليا يا ربي بنيتاتي بجوج، يحفظ لكم وليداتكم. مشات اختي للجامعة، وفاش شافتني في هاد الحالة قالت لي ماما غادي نغسلك المواعن وانتي جمعي داك الروينه ديال الارض سيقي. المهم البنات الكوزينة كاملة كاملة ولات عامرة ليا بالماء، ما بقيناش عارفين لحد الان انا وراجلي مني جا هذاك الماء. اختي انا ظنيت مازال لحد الان كنهضر معكم البنات، راه داز على هذا المشكل تقريبا شي 3 ايام ولا اكثر باش يلا عاد راني كنمونطي لكم هذا الفيديو، لانني فعلا البنات كنت مريضه هاد الايام ما كنتش تما. وغبرت عليكم اخواتاتي، ونت تفاعل البنات في القناة ما كاينش، ما بقاش عندي الكانه باش الخدمة في اليوتيوب ما نكذبش عليكم. المهم وليت شوية كنعكز اخواتاتي، ملي كنلقى التفاعل كنرجع معكم بقوة. بغي بزاف اللايكات البنات في هذا الفيديو هذا. المهم ما علينا الكبيدات، قلت لكم ما عرفناش الماء مني جا، ولكن انا شاكه في هذاك ال tuyau اللي كيدوز الماء للماكينه كان خارج من بلاصتو. هذاك البنات اللي كيخرج الماء د الماكينة، ماشي اللي كيدوز الماء، اللي كيخرج الماء الموسخ من الماكينة اللي كيكب. البنات عندنا القادوس دايز في الحيط لتحت ودخل فيه هذاك ديال الماكينة، يمكن زعزع مع الماكينة، كتبقى بعض المرة كتزعزع. ايوا وبعض المرة كنجرها انا مع داك الحدا قال لي فيا الزايدة. ايوا يمكن اخواتاتي تجر ليا معاها وما انتبهتش، مع العلم انني زعما النهار اللي كنجر الماكينة كنحاول يعني نطل ونشوف واش راه مقاد. المهم علينا اختكم عرفتو راه شي ساعتين وهي في هاد الكوزينة. قلت لبنتي سيري ارتاحي، كانت مريضه اختي، صحة بنتي هي الاولى، ضربت تماره ومشيت اختي في الطوبيس، لان بنتي ما كتقراش في الجامعة اللي حدانا، كتقرا في واحد الجامعة واحدة اخرى، كتقراش الجامعة اللي حدانا ما فيهاش داكشي اللي متبعة هي. ايوا صافي مشات مسكينه نعاس، بقات فيا اختها هي نعست. عرفتو بناتي الا بجوج اليوم نعسو غير فطروا ونعسو حق الله. ايوا انا دخلت الكوزينة اختي، المهم خدمت غير بلاتي عليا، واخا في الاول تعصبت ولكن في الاخر صافي خدمت غير بلاتي عليا. لحقاش الكوزينة انا جمعتها جوج مرات، جمعتها في الاول فاش دخلت البنات جبت داك الورقة البسطيله، غسلت ال tapis كما قلت لكم، جمعت سيقت، قلت يمكن غير شي شي بلاصة ولا، المهم ما ديتهاش فيه، ولكن البنات عرفتوا راه سارد هزيت داك الاخر. المهم كنت ملهيه مع الفطور بحال ما ديتهاش فيه، ولكن مني فطرت عاد كنكتشف بان الماء عندي مور الباب. هو هبط يمكن من البلاكار على ما اظن ولا شي حاجة اخرى. المهم هاد الدار عندها مشكل اختي في الماء، déjà كندخل الماء على الجيران، وانا الصراحة ما عمري لقيت الماء في داري، ولكن هاد النوبة اختي لقيتو، ما عرفتش البنات منين جاني. لحد انا كنهضر معكم انا قلت لكم شاكه في الماكينة، ولكن من هذاك النهار ما عاودش خرج الماء. ايوا قال لي راجل المهم حتى نجي ونشوف هاد الروينه هادي. صراحة البنات اش نقول لكم، الله يسهل عليا بشي دويره. والله كنخلص فلوس بزاف، هاد الدار هادي مشمشه ونقيقيه صراحة، ولكن ماشي كما بغيت انا. زعما داكشي اللي بغيت انا، وفيها les défauts، فيها les défauts الصراحة، خصها اصلاح. بحال الكوزينة خواتاتي فيها مشكل ديال الماء، بحال الطواليت دابا راه شوية بعض المرات كيدخل ليا عند الجيران. المهم بعض المرات اختي كيبقى يدخل ماشي دائما، هو بعيد علينا زعما ماشي كيطيح علينا، ولكن كيهبط مع الحيط بعض المرات، وعندها السراجم فيه مشكل ما كيطلعوش. المهم فيها حاجات زوينة وفيها حاجات خايبين، راكم عارفين دول الكرار. الله يعفو علينا اختي يا ربي، يسهل علينا في العواشر يا ربي انا وياكم، كاع اللي كتمناوها البنات، كاع اللي كنتمناوها الله يجعل ربي يعطيها لينا في العواشر يا ربي، ويرزقنا على قد نيتنا. وصافي هنا وصلت اختي لهاد الشيء هادي، بقيت شوية شارك الفانوس اختي باش يدير ليا الطاقة الايجابية. ضحكتني واحد الاخت قالت لي كلشي على الفانوس، ويه اختي عرفتوا الفانوس راه عندي كثر من عويناتي. الله يحفظكم ليا يا ربي. المهم كيدير ليا الاجواء اختي، والله كتعجبني هكا شي حاجة فيها الاضاءة. المهم قديت كلشي، ولكن اليوم درت ليها واحد التخميله عرفتوا فاعله تركه. درت هنا اختي صيني كروه في الارض، اخر حاجة مش اخر حاجة سيقت هنا البنات، غنسيق غير الوسط وعاد اختكم غتجر المجوره وغنجر ال cuisinière لان تيدخل موراها. ما جريتش غير الثلاجة والماكينه، انما كان الصراحة موراهم الماء كانش، وحاولت هكا ما يدخلش موراهم. المهم جبت اختي بالشطابه، عاودت بالجفافه، وعاودت اختي شي جوج المرات بهاد الجفاف هذا نشفت مزيان. انا ما بارطاجيتش معكم داك جوج المرات اختي هكا خواتاتي، والله الا غير درت ال courage وصافي باش ما نغبرش عليكم، ما كانش عندي خاطر باش نجفف. ايوا هنا صافي البنات كنقول لكم ساليت، كنقول لكم انا راني حيدت هاد الشبكة، حيدت المجوره، المهم مسحت نقيت الكوزينة بحال عاودتها تخمال متا وجديد. المهم بدلت انا شوية البنات، درت هادو هنا صراحة عجبتني الستيفه هكا، بعت اختي ديك العطريه باش ما تكرفص ليا، ودرت حداها داك الزيتون صيفطات لي الام ديالي. اللور درت البنات الدقيق، القدام درت هاد البصيله هي اللي بقات ليا. المهم واخا عندي منظمة واحدة اخرى مور الباب ديال البصله والبطاطا، ولكن قلت صافي هادوك غادي نديرهم تما، تنجيب ال dessert عاوتاني وندير فيها ال dessert. صافي هادشي اللي كان البنات. المهم كنقول لكم اختي هنا نقيق تبارك الله ما شاء الله، شهوة منها رجعت صراحة النتيجة كتعجبك البنات ملي هكا، واخا كيوقع لك شي مشكل ولكن كتكرفصي فعلا، ولكن ملي كتنقي كيعجبك الحال. ما نديرو البنات الصبر وصافي. صافي هنا حاولت نقاد شوية فوق الاخر. المهم انا فاش نخمل ضروري ما ندير شي تغيير. هادشي اللي كان البنات. هنا طبيت البنات خرجتهم حتى هما من الصباح وانا غسلاهم من الظهر قولوا وقطروا ليا، وصبنت هذيك ديال الكفوز هي لان كنت بدلت بها الصباح قلت لكم. صافي انا اختي كنبارطاجي معاك الاجواء ديال درنا، صراحة كتكون الاجواء زوينة في الليل البنات. هنا كانوا يلاه دازوا التراويح البنات، لا دازوا التراويح انا تقريبا شي 11. ايوا هي المنظمة البنات ديال البطاطا تاعي خليتها مور الباب. المهم ضروري ما نغير. ايوا اختي قلت جينا والديري شي gommage تغيري به النفسية ديالك، وحسيت براسي شحفت مع داك الصيام وديك التماره بحال وجهي البنات ولا كيوزوز ليا اختي مع ديك الحرارة وداك الشيء. قلت اجي تبرديه بهاد الطانون مسوس. الطانون مسوس البنات صراحة déjà كنت كنديرو انا الصراحة كيرد الوجه زوين البنات، واكثريه درتو معاه حتى الروز البنات. وكي حتى الوصفة اللي نبارطاجي معكم زوينة. المهم كتاخذوا معلقه ديال الروز، معلقه ديال القهوة العربية، قهوة ما معطراش وصافي البنات، ماشي نسكافيه، القهوة العربية مطحونه ولكن ما تكونش معطره، معلقه ديال الكوك ومعلقة ديال قلت لكم دانون مسوس، معلقه ومعلقة ديال الكوك ومعلقة ديال القهوة العربية البنات صافي. وكتخلطوا مزيان، وخصو كما يتخلط البنات كما يدار لان كينشف دغيا، يعني كيشربوا داك دانون. المهم غادي نخلطو بالزربه ونمشي نابليكيها للوجه ديالي، وتخليوها البنات تينشف لكم على الوجه عاد تبداو تكوميو. هذا gommage و masque البنات. عرفتوا كيفاش خرج ليا الوجه ديالي؟ خرج البنات hydraté كيحمق، وفيه واحد الرطوبيه فنه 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 البنات والله العظيم. بغيتكم تجربوه وديرتو حتى ليديا لان داك راه ودق بجافيل. صافي هنا بقى ليا الا نبدل فزكت البنات مع التخمال وداك الشيء. صراحة بدلت غير من الفوق، جبت هاد ال body هذا غادي نعس فيها كنقيقي. المهم جبت les parfums، الكريمة ديال يدي وديال وجهي امور الطيب و المقيبط ديالي. المهم صافي هنا كنت لبست البيجامه ديالي تيجاني شوية ديال البرد. ايوا اختي ضروري ما نكافئ راسي من بعد التعب هذا. درت واحد الكويس ديال l'avocat وغادي نحط les cigares هكا اختي باش يطلع ليا شوية السكر في الدم. واخا انا السكر اليوم كان طالع ليا ما نكذبش عليكم، والله الا طلع ليا اختي. راكم عارفين البنات ملي كتوقع شي حاجة بحال هكا، ولكن الحمد لله ما عند الانسان ما يدير. الله يجعل مغفرة الذنوب كتبها لي الله اليوم، الحمد لله، اللهم لك الحمد والشكر. ايوا صافي غادي نمشي كلاس البنات وندير ليا واحد الفيلم، وليداتي كانوا ناعسين هنايا. ايوا غادي نمشي تا كليت انا عاد نط بنتي ماما جينا بقيت فيها نط من النعاس، نطو بجوج بيهم ماما جينا ناكلو. بقيت فيهم قلت لهم انا كليت سير وحطوا تاكلو. صافي حطوا مساكن كلاو كان كلشي فوق الطبلة. انا كنت واحد التعب اللي هو ما لا يحتمل. صافي الكبيدات يلا بسلامه عليكم، فيديو سالا، مع السلامة.